لطالما فتن الطقس العالم وأربك البشرية في أشكاله المختلفة، وتتأثر كل دولة في العالم من هذه العوامل بشكل مختلف أو مشابه عن الدولة الأخرى. وعندما تتمكن من شرح كل شيء بالعلم بدلا من نزوات الخيال يكون هذا هو الخيار الأفضل. فلا تزال هناك ظواهر تظهر في كثير من الأحيان لتحير الناس، وبعضها لا يتعلق بالطقس على الإطلاق كما كان يعتقد. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا 5 حالات جنونية لظواهر الطقس السيء. خامسا، انهيار الغلاف الجوي والبحيرات. اكتشاف جديد نسبيا هو أن البحيرات والأنهار الجوية تشبه إلى حد كبير ما تبدو عليه. يعتبر مفهوم الأنهار الجوية أقدم بقليل من البحيرات، وهي رائعة جدا. يمكن أن يصل طول النهر الجوي إلى 1000 ميل، بينما يمتد عبر 400 ميل، وهو عبارة عن تيار من بخار الماء في الغلاف الجوي يمكن أن يفرغ الكثير من الماء عندما ينزل، ويصل إلى ما يعادل 25 نهرا من نهر الميسيسيبي. إذا كان هذا مكثفا جدا بالنسبة لك، فهناك بحيرة الغلاف الجوي التي تم اكتشافها مؤخرا على غرار الأنهار الموجودة في الغلاف الجوي، ولكنها ليست سريعة الحركة. فإن بحيرة الغلاف الجوي عبارة عن تجمع كبير من بخار الماء في السحب. إنها في الواقع بحيرة في السماء، على عكس النهر الذي يبدو كثيفا للغاية. ويعتقد أن بحيرة الغلاف الجوي التي تم اكتشافها فوق المحيط الهندي تحتوي على كمية كافية من الماء داخلها لإنشاء بركة بعرض 620 ميلا، ولكن بعمق بضع بوصات فقط، وهي تتحرك في مناطق لا توجد بها رياح على الإطلاق، وتتشكل في المناطق الاستوائية بالقرب من المناطق الساحلية. ويمكن أن تستمر أيضا لمدة أسبوع تقريبا، حيث تطفو ببطء، مما يؤدي إلى هطول الأمطار في كثير من الأحيان في الأماكن الجافة جدا والقاحلة. رابعا، ثلج البطيخ. يبدو ثلج البطيخ وكأنه يجب أن يكون لذيذا، لكننا نوصي بعدم وضعه في فمك إذا رأيته من قبل. إنها أقل من كونها علاجا لذيذا ومنعشا مقارنة بالثلج المليء بالطحالب المسمى كلاميدوموناس نيفاليس. على عكس معظم الطحالب التي يسعدها النمو في المياه الراكدة أو البرك، فإن هذا النوع يحب الثلج فقط. وبينما يمكنك من الناحية الفنية البقاء على قيد الحياة بتناول كميات صغيرة منه، فمن المحتمل أن تصاب بالإسهال بسبب مشاكله. عادة ما يعرف باسم طحالب الثلج الصيفية، مما يعني أنها تزدهر في الثلج الذي يبقى في أماكن مرتفعة الارتفاع في أشهر الصيف. فعندما تتمتع مناطق الارتفاعات المنخفضة بطقس أكثر دفئا، إنه يشكل خطوطا أو جيوبا وردية حمراء عبر الثلج يمكن الخلط بينها وبين الدم، ويحمي الجزء الأحمر الطحالب من الأشعة فوق البنفسجية. ثالثا، كلاب الشمس. أي شيء يحمل اسما مثل كلب الشمس يجب أن يكون رائعا قليلا على الأقل. ولحسن الحظ هذه الظاهرة النادرة حقا يجب أن تكون محظوظا جدا للعثور على كلب مشمس، حيث يجب أن تكون الظروف دقيقة. نحتاج إلى الزاوية القائمة وهي 22 درجة في هذه الحالة، ويجب أن تكون هناك بلورات جليدية
الشمسية في الغلاف الجوي داخل السحب السمعية. وإذا كانت الغيوم وأنت في الموضع الصحيح فإن ما تحصل عليه هو كلب مشمس أو شمس وهمية. وتأثير كلب الشمس هو أن الشمس تبدو وكأنها محاطة بهالة ضخمة من الضوء، وعلى جانبيها عند حافة الهالة تظهر شمس أخرى. اعتمادا على كيفية مشاهدتها يمكن أن يبدو أنها تحتوي على مسامير أو قرون تنطلق منها ليكونوا 3 شموس معا، مع ظهور الإثنان الآخران غالبا أصغر قليلا من الشمس الفعلية بشكل عام. ثانيا، دش اللحوم في ولاية كنتاكي. كن مطمئنا لا تمطر اللحوم بشكل روتيني في أي مكان في كنتاكي، لكن هذا لا يعني أنه لم يحدث أبدا. وعندما تعلم القصة بأكملها ستتمنى لو كانت مجرد أمطار غزيرة، لأن هذا أقل إثارة للإشمئزاز بكثير من حقيقة هذا الحدث المحير. كان هناك يوم في عام 1876 عندما تمت معاملة سكان أولمبيا سبرينجز لعرض اللحوم من السماء التي قيل إنها كبيرة الحجم إلى حد ما. وصفه أحد الشهود بأنه عربة حصان ممتلئة، وهو ما لم يكن قياسا حرفيا، فقد غطت اللحوم مساحة 100 ياردة في 50 ياردة. فخرج الناس ليروا اللحم الذي سقط في قطع صغيرة وفضلات، واختار عدد قليل من الأرواح الشجاعة أو الحمقى تذوق اللحم أيضا لمعرفة ما إذا كان بإمكانهم معرفة ما هو عليه. تم إرسال اللحوم للتحليل، وبينما فقد معظم السكان المحليين الاهتمام توصل أحد العلماء إلى تفسير: فقد كان اللحم من النسور، وهذا يعني أنهم أكلوها ثم أثناء طيرانهم تقيأوها في جميع أنحاء المدينة. فعندما تصاب النسور بالذعر سوف تتقيأ في كل مكان، هذا يجعلها أخف وزنا ويسمح لها بالهروب بشكل أسرع. أولا، ستار جيلي. هناك فرصة جيدة لتسويق منتج يسمى ستار جيلي كوجبة إفطار، لكن هذا ليس هنا ولا هناك. في الحياة الواقعية تدين نجمة الهلام بأصولها إلى الوفرة المحتملة من المصادر بفضل حقيقة أن البشر يميلون إلى تجميع الوحل الغامض في نفس الفئة، بينما اقترح الفلكلور أنها سقطت من السماء ومن هنا جاءت تسميتها. فإن الحقيقة هي أن نجمة الهلام قد تأتي من أماكن عديدة، وقد تكون بعضها خطيرا، قد تكون بسيطة مثل قنوات البيض من الضفادع أو الجيلاتين والبريوزوا المائية المتجمعة معا، وقد تتشكل بعض أوقات الفطريات في مجموعات شبيهة بالهلام، خاصة إذا كانت متعفنة، وحتى قوالب الوحل. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.